نفتح باب المناقشة لمحاضرات الأساتذة العامين. أعطي الكلام للأستاذ عبيد محمد. شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة ربما من المتناقضات أن العراق هو البلد الأكثر مالا والأكثر بطالة والأكثر فقرا والأكثر بنى تحتية مهدمة والأكثر عطلة وتعطيل. يعني 3/4 سنة عطلة الحمد لله كما تعلمون. وبهذه المواصفات وبوزارات ومحافظات تتسابق على التخصيص وليس على التنفيذ، والكل يتباهى عندما تظهر الموازنة بكم استطاع أن يحصل من تخصيصات، وكأنه عملية سطو، لكن لا أحد يسأل في نهاية السنة كم هي نسبة التنفيذ. لا المواطن للأسف وصل إلى درجة من الثقافة أن يحاسب المسؤول، وخاصة خلينا نقول المحافظات مثلا لأنه أقرب، يقول له أنت بالبداية بشرتنا ب500 مشروع وبكذا مليار، لكن أين النتيجة؟ إذا أنت لا تصلح أن تكون سواء كنت نائب أو وزير أو محافظ أو إلى آخره. يعني حكم المواطن لحد اليوم معطل، ويدخل به أمور أخرى عدا الأداء. يعني كل شيء يدخل عدا الأداء لا يدخل كمعيار في اختيار هذا الشخص أو لا. الحقيقة سنويا كما تعلمون ترصد المليارات، تنتهي السنة لا شيء. دخلت مادة بعد ضغط كثير في قانون الموازنة ل 2010 أن من لا ينفذ 70% المفروض أن يحاسب. في السنة الماضية صارت محاولة حتى على رفع المادة أصلا، أعيدت لكنها لم تنفذ ولم يساءل أحد. إذا بهاي التشكيلة حقيقة لا نعتقد ولا نتفائل أنه سيكون هنالك تنفيذ. وبالمناسبة مشكلتنا ليست مشكلة فلوس إطلاقا، وكما تعلمون سنويا المدور كذا وهذا الموضوع. الآن ذكرت بعض الأمور تطرق لها الأستاذ، موضوع هل نقترض؟ أنا ما محتاج أموال حتى أقترض، أنا محتاج إلى من يعمل وليس إلى أقترض. هاي الفلوس بتتكرر، فكيف أقترض وأنا عندي؟ لكن موضوع الدفع الآجل حقيقة هو موضوع آخر، وأنا سأكون أمام مشاريع ويفترض أن تكون عملاقة، ليس كما طرح أحد الإخوان في إحدى المحافظات يريد يسوي دفع عاجل لمجاري في ناحية، يقول له 300-400 مليون وأنت ما منفذها صار لك 3 سنين. إذا الدفع الآجل لمشاريع استراتيجية أعجز عن تنفيذها بالدرجة الأولى فنيا وليس ماليا، وطبعا بالأخير يجي الجانب المالي. واثنين، إذا اعتمدنا هذا الطريق ستكون عندي خطة واضحة. أنا عندي 5 مشاريع 10 مشاريع خلص انتهيت منها بعد ما أفكر بها أصلا، لأنها دخلت في شركة سين واعتمدنا مبدأ الدفع الآجل. وطبعا هذا لن يكون مفاجئ حتى أنا أقول أحمل موازنتي. أنا أدري مقدما ويفترض أن تكون عندي خطة قد التزمت وفي أي سنوات سيبدأ التسديد، إذا سأضعها في موازنتي. ومو بالضرورة أنا أكثر مثل ما قلنا أتباهى بعدد المشاريع، لا، ربما دائرة من الدوائر وزارة أو محافظة ما أعطيها ولا مشروع بالسنة سين. يعني مو شرط أنه سنويا يجب أن أنطيك حتى لو ما نفذت. إذا ما نفذت ليش أنطيك؟ لكن هسه خلي المحافظة اللي تنطيك قوم الساعة، لأن القضية قضية نرجع نقول حصص. ليش أنطيت لعد الحلة وما أنطيت كربلة؟ وأنت ما نفذت ليش أنطيك؟ لا، حصتي يجب أن تكمل إياها. أعتقد هاي الطريقة الوحيدة بعد أن نضع ضوابط. طبعا ليس قضية مفتوحة، مثل ما قلنا نركز على مشاريع استراتيجية ونضع ضوابط. أعتقد هو الحل السليم، وإحنا حقيقة نتعامل وياه وكأنه حالة لأول مرة نسمع بها. ليش هو العراق مو عنده تجربة في هذا المجال؟
نشتغل سنوات على الدفع الآجل، وكثير من المشاريع بتكون الدفع الآجل. ليش ما نرجع ندرس هاي الحالة شلون صارت وماذا كانت نتائج؟ وبالوقت اللي ما كان عندنا احنا هسه الحمد لله الامور مثل ما قلنا مبالغنا هي اكثر من حاجتنا. ما اريد اطيل. شكرا جزيلا. شكرا. تفضل استاذ حسن. شكرا سيد الرئيس. الحقيقة أتمنى أن نناقش الموضوع ليس بالطريقة التجريدية النظرية المعتبرية. يعني احنا بهاي الجلسة يقول لي نناقشه يعني رقميا وحرفيا وقانونيا وورقيا، بغض النظر عن التأثيرات التي الماكينة القانونية وهي مجلس النواب تعمل بها. إخواني، مجلس النواب بين المربعات السياسية، واللي وصلوا بالدعم السياسي كما هم الكتل السياسية، وليس بموازين فحص الكفاءة وقدرات التقنين والتشريع والرقابة. هذه أبدو لا تجد. لذلك لا غير أن نعترف أن قوانيننا التي أنجزت في الجمعية الوطنية 2005-2006 وفي الدورة السابقة 2006-2010 وفي الدورة اللاحقة كلها تحتاج إلى إعادة نظر في طبيعة انتمائها إلى حاجة المواطن لهذه القوانين، لأن غالبيتها سنة بطريقة المربعات والتوازنات والمحاصصة والتماحك السياسي والتقاطع والتوافقات والانسجام والفرقة والقرب والبعد. وهذا ليس سرا، الحمد لله ما تعرض القنوات حل مباشر كان في الدورة السابقة. السنة يلا قلنا نقص العركات والشتات، ولا سابقا كانت على الهواء وعمل الدكتور عمل التحتية. اخواني الاحبه، عندما يأتي القانون إلى مجلس النواب نستطيع نحن الذين أدمنا الجلوس على كرسي مجلس النواب أن نحدد من الذي يؤيد ومن الذي يوافق منذ قراءته الأولى. وما يجري من نقاش ليس إلا لو كان للموقف وتأكيدا إعلاميا للموقف، وليس فتحا للقانون وإسقاط ما هو ينبغي إسقاطه ورفع ما هو ينبغي رفعه. لذلك مهما بحثنا في هذا القانون ومهما صوبنا ومهما أنجزنا ومهما رفعنا من توصيات، الموقف السياسي لا يمكن أن يتزعزع. ولذلك ربما تعجبون عندما أقرأ قانون جديد الأمن والدفاع يعاقب من يهرب أطنان من المتفجرات إلى العراق، وأطلب أن يعاقب بالإعدام. والنسخة تأتي من مجلس شورى الدولة، مجلس الوزراء، من مجلس الأمن والدفاع إلى البرلمان، يعاقب بالإعدام من يهرب أسلحة ومتفجرات بقصد الإرهاب ودعم الإرهاب. يمكن تعجبون ذلك مجلس النواب الأكثرية صوت ضد هاي المادة. قلت له سقطت هاي المادة، شو تسوي لي هذا؟ قال هاي مادة ساقطة. أنا سحبت القانون وضميته، طلعت عن القراءة الثانية والتصوير وما عندي إجابات. يعني سقط القانون كله ما مكافحة الإرهاب. قانون الأمن الوطني ضام عندي إجابات. قانون مكافحة الإرهاب ضام عندي إجابات. قانون المخابرات ضام عندي إجابات. قانون حيازة الأسلحة ضام عندي. ليش؟ لأن قاعدة عندنا بالبرلمان أكشفها، أي شيء في تنمية مالية أو أمنية يجب أن يسقط أو يتحرك أو يتشدد أو يتخصص من كتل محددة بعينها. أنا ما أخذ من الكتل لأنه أنا خارج القاعدة لو المجلس جاء الكلام. لذلك إخواني من الخطأ، حشاكم من الخطأ، أن نناقش هذا المشروع برؤية اقتصادية بحتة ونكون معه أو ضده بهذه الرؤية.
لا، هذا مشروع. اخواني شفت المستشارين قاعد لهم رئيس الوزراء كان لقاء معنا في البرلمان، المستشارين الاثنين فاضل وثامر رادوا كل انفعالهم مع القانون أن يزيدوا شبهة أن هذا القانون لا دعم فيه للحكومة ولا للحكومة. أترك هذه المقدمة الخانقة. إخواني أسئلة تسعى أثيرت في مجلس النواب، أرجو إجابتكم عنها، إجابتكم عن هذه الإشكالات التي تذرع بها بعض الأخوة في عدم مقبولية هذا القانون. الأولى أننا في العراق نقع تحت طائلة مديونية تقدر ب أكثر من 30 مليار دولار حتى الآن، وهذه مديونية إضافية ولكنها مديونية معنبة بالدفع بالآجل أو مزوقة بالدفع بالآجل، فهي مديونية تضاف إلى مديونيات العراق وإثقال للشعب العراقي. هذه نقطة ربما تطرقتم للإجابة عنها لكن تحتاج إلى مزيد من الدعم. ثم من هي الجهة المتعاقدة؟ من يتعاقد مع هذه الشركات؟ من يتعاقد؟ من له حق التعاقد؟ هل هي الوزارة؟ ويأتي على الوزارة ما يأتي؟ هل هو مجلس الوزراء؟ وهل من حقه أم لا؟ أم جهة أخرى سمها مجلس الاعمار، مجلس الانقاذ، أي شيء؟ وهل قانونا تستطيع أي هيئة أو تشكيلة أخرى كمجلس الاعمار أو غير المقترح أن تؤدي عملها الدستوري في التعاقد مع هكذا مشاريع؟ إذا من هي الجهة المتعاقدة؟ هذا يحتاج إلى جواب. من هي الجهة المراقبة؟ هذه مبالغ تقدر بثلث ميزانيتنا أو قرابة نصف موازنتنا. من الجهة التي ستراقب؟ أهي الجهات التقليدية؟ النزاهة، ديوان الرقابة المالية، مجلس النواب الثالث؟ هل هذه هي الجهة التي تراقب هذه الأعمال الضخمة سميتها استراتيجية اللي هي أنتم اعتبرتوها إنقاذ للبنى التحتية ولما دمر في العراق؟ هذا يحتاج إلى جواب أيضا. من الجهة المراقبة؟ ثم سؤال من يضمن الشركات المنفذة؟ تعودنا على شركات وطنية أو شركات أخرى أيضا دولية تعمل إلى وضع حجر الأساس والمباشرة بالمشروع وأخذ السلفة الأولى وبالتالي تسكر عمل وتلقي معها دعوة قبل. من يضمن الشركات المنفذة؟ البنك الدولي، الدول التي تنتمي لها الشركة، جهة أخرى؟ من؟ ثم سؤال سياسي، من يضمن استمرار النهج الحكومي في الحكومة القادمة؟ من يضمن استمرار هذا النهج في البناء الدفع بالآجل الذي تتبنته هذه الحكومة؟ من يضمن استمرار هذا النهج الاقتصادي في بناء البنى التحتية في الحكومات المقبلة؟ ربما تأتي حكومة ترى أن انقطاع الاشتراك المحلي هو الأولى، أو أن الشركة الوطنية أو المواطن الوطني أو رأس المال الوطني هو الأولى وتمنع الأجنبي. ما الذي يعني يحدد هذه الإشكالية؟ ثم من يحدد الفائدة الأعلى؟ يعني مستوى الفوائد الأعلى بالدفع الآجل، من يحدد هذه الفوائد؟ أو مجلس الوزراء أو البنك المركزي أو الوزارة أو الجهة التي تفاوض؟ من يحدد مستوى الفائدة؟ من 8 فما دون. المقترح الآن من 8 فما دون. من يحدد 8 أو 7 أو 6 أو 5%؟ هناك أسئلة أخواني صغيرة. لماذا لا نختار من البنك الدولي؟ لماذا نعمل إلى هكذا نوع من التنمية الاقتصادية؟ سؤال آخر، لماذا لا يكون الإيقاع على شكل عقود نفطية؟ سؤال آخر، لم توضح أولويات المشروعات. من الذي يقول أن سكة الحديد أولى من الطاقة الكهربائية أو المسكن أولى من المدرسة أو المدرسة أولى من المجال؟ من الذي يحدد أولويات؟ الوزارة، مجلس الوزراء، البرلمان، أي جهة أخرى؟ هذه إخواني أسئلة الحقيقة أسئلة يعني تحتاج إلى إجابات ربما بعضها يشوفها دافع سياسي.
او صيغه سياسيه، لكن هي في الحقيقه تحتاج الى اجابات. انا عندي معترض اذا انتم باعتباركم الورشه العامله. بالنسبه للقانون الاخواني، شكليا القانون فيه اخطاء واضحه شكليا. ما يصير اول ماده تثبت احكام هذا القانون، يعني من اول خلقنا نسوي ومن اول من اشتغلنا في الجمعيه الوطنيه وانا كنت سنوات الثلاثه كذا الماضيه في المجلس الوطني الى الان. هذه تثبت احكام هذا القانون تصير الفقرات الاخيره. اول ما نبدا بالتعاليم، اول ما نبدا بالالتزامات الدوله امام الشركات، والتزام الشركات امام الدوله. اين التزام الدوله امام الشركات؟ وين الغاء الرسوم؟ وين التزامات؟ اين التزام الشركه؟ وين التزام الشركه؟ وين التزام الدول الضامنه؟ هذا القانون حقيقه شكليا يحتاج الى اعاده نظر. ما يصير اول ماده تسري احكام هذا القانون، الماده السادسه تسري الامتيازات والاعطاءات، كلمه تسري بعد ان تنتهي من القانون يصير معلوم لدى المشرع، نشوف سريانه ومساحه عمل ومساحه تطبيقه، ثم هو خالي من اي تعريف. وهذا مدعاة الى هذا، يعني القانون يربطنا مع دول ومع مؤسسات ضخمه، ما يصير خالي من تعريفات. من هي الوزاره؟ من هو مجلس الوزراء؟ من هو الشركه؟ من هو المشروع؟ ما هي البنيه التحتيه؟ المفروض يعني يصير به نوع من التوضيح. القانون شكليا ايضا يحتاج الى اعاده نظر. انا استمعكم عذرا على الاطاله واتمنى ان اكون مستمعا اكثر من شكرا استاذ دكتور العراقي. صباح الخير استاذ الحضور.